بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. الفيديو اللي معانا النهاردة إن شاء الله هنتكلم فيه عن عوامل الخطر اللي بتزود السعال المزمن أو الكحة المزمنة أو تطويل الكحة. احنا قلنا في كل الفيديوهات اللي سجلناها عن عوامل الخطر واحنا بنتكلم عن أي مرض، لما نقول في بداية الفيديو عوامل الخطر اللي يبقى إيه الحاجات اللي لو هي موجودة تزود الإصابة بالمرض اللي احنا بنتكلم فيه. طب ايه الحاجات اللي لو موجوده بتزود الاصابه بالسعال المزمن؟ اول حاجه لو الانسان مدخن. لو الانسان مدخن بس كده، او كان مدخن، يعني كونه دخن وبطل برضو من اهم العوامل الخطر الرئيسيه اللي بتسبب السعال المزمن. تمام كده؟ يبقى كونه مدخن او كونه كان مدخن بس كده لا، لو بيتعرض تعرض متكرر للتدخين للتدخين السلبي طبعا بيعمل سعال مزمن. مش بس كده، طبعا وتضرر كامل للرئه وتضرر باشكال مختلفه للرئه. يبقى كون الانسان مدخن او كان مدخن او بيتعرض للتدخين بشكل سلبي، التدخين السلبي، كل الحاجات دي بتعمل زياده او دي عوامل خطر بتسبب الاصابه بالسعال بالسعال المزمن. التعرض للكيماويات والمثيرات، الحاجات اللي هي بتهيج الرئه وبتهيج الصدر وبتخلي الانسان يكح، دي برضو من اهم عوامل الخطر اللي بتزود السعال المزمن. السمنه او الوزن الزايد. احنا قلنا السمنه او الوزن الزايد بتشكل ضغط على كل اجهزه الجسم، فمن ضمن الحاجات اللي بتعمل ضيقه نفس او كحه مزمنه هي زياده او بتزود خطر الاصابه بالسعال المزمن او الكحه المزمنه هي زياده الوزن. يبقى ببساطه شديده جدا الفيديو بتاعنا كان عوامل الخطر اللي بتزود السعال المزمن او الكحه المزمنه، معناها ايه الحاجات اللي لو موجوده هتزود خطر الاصابه بالسعال المزمن لو الانسان بيدخن او كان مدخن او بيتعرض للتدخين السلبي، لو بيتعرض للكيماويات او الحاجات النفاذه اللي بتعمل استثاره للجهاز التنفسي، لو الانسان وزنه يعني في سمنة أو زيادة غير عادية في الوزن. خلص الفيديو بتاعنا، يا رب نكون أفدناكم. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.